بحبك تهتف الأمم، فأنت السيف والقلم. أعز الله فيك الدين، بالذل اكتوى الصنم. ومن فرح بك الإسلام، كبر واحتفى الحرم. مقامك أيها الفاروق، في العلياء محترم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. أسس المصطفى صلى الله عليه وسلم جيلا رفع راية لا إله إلا الله ما نكسوها وما انتكست منهم، أن واحدا من هؤلاء لم يكن نبيا ولم يكن رسولا. إنه فاروق الأمة الأواب عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، إنه القدوة بعد رسول الله والصديق، وكلاهما قد تخرج من مدرسة رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، مدرسة النبوة. إنها مدرسة محمد الذي تلقى هذا الدين وحيا من عند الله. إنه الرجل الذي أنجبته أرض الجزيرة ورباه القرآن على يد من رباه الله على عينه ليربي به الدنيا. إنه الناسك الورع الذي تفجر نسكه ورعا وجلالا وخشوعا وخضوعا وحركة وعملا وقوة وبناء وفتوحات وانتصارات. نعم، إنه الأستاذ المعلم الذي ليس له بين المعلمين نظير. مقامك أيها الفاروق، في العلياء محترم. إنه الرجل الأواب الأمين، شخصية حيرت التاريخ وأحارت المؤرخين وكتاب السير والقانون والدساتير والنظم، ولما لا. إنه الكبير في تواضع، المتواضع في قوة، القوي في عدل ورحمة، الذي قدم لدنيا العالمين قدوة لا تبلى ولن تبلى، ولما لا. وأنا حال حديثي أشعر أنني أتحدث أمام عملاق، ليس عملاقا في بنيانه وتكوينه، وإنما عملاقا في كل تركيبته العقلية الذهنية، فراسته، حكمته، فهمه، إدراكه، حكمه، عدله، رحمته. ويتولى الخلافة بعد رسول الله الصديق رضي الله عنه وأرضاه، ويقف عمر بن الخطاب مع الصديق وقفة صدق ويا وزير خير، حتى توفي الصديق وهو عنه راض، كما توفي المصطفى وهو عنه راض، وتمضي الأيام والشهور والسنين، ويتولى الخلافة عمر بن الخطاب. بخ يا عمر، بخ يا ابن الخطاب، لقد كنت تدعى في الجاهلية عميرا، ثم دعيت يا عمر، وها أنت اليوم تدعى يا أمير المؤمنين. يا الله، كانت تزلزل قلب عمر. يتولى الخلافة ويبايعه المسلمون، ويقف عمر على المنبر ليبدأ حياته العمرية العادلة. ولم يأتي ببدعة، وإنما الدليل على أنه كان يسير على سنة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم سيرا حثيثا دقيقا. انظر إليه، تعال معي، انظر إليه، ستراه هنالك يجري على رمال المدينة الملتهبة التي انعكست عليها أشعة الشمس المحرقة، فكادت الأشعة المنعكسة أن تسرق الأبصار. يجري في هذا الجو القائض، في جو شديد الحرارة، تكاد الحرارة ورب الكعبة أن تصهر جبال المدينة أو أن تصهر الحديد، وهو يجري نعم بنفسه يجري. وينظر عثمان بن عفان، من هذا الذي خرج في هذا الجو القائض الشديد الحر حين اقترب؟ سبحان الله، إنه أمير المؤمنين، إنه فاروق الأمة الأواب، إنه عمر بن الخطاب. وينادي عثمان: يا أمير المؤمنين، ما الذي أخرجك في هذا الجو القائض الشديد الحر؟ فيرد الفاروق: جمل بعير من إبل الصدقة، ند أي شرد يا عثمان، وأخشى عليه الضياع. يقول عثمان: سبحان الله، فتعال يا أمير المؤمنين إلى الظل وإلى الماء البارد، وكلف أحد عمالك ليأتيك بالبعير الشارد. التفت عمر إلى عثمان وقال: عد إلى ظلك ومائك البارد يا عثمان، أأنت ستسأل عنه أمام الله جل وعلا بدلا من البشرية الآن تحتاج إلى عمر. مقامك أيها الفاروق، في العلياء محترم.
إنه لإنسان عجب، ولما لا، وهو من الذين رضي الله تبارك وتعالى عنهم. امتداد لسيرة من سبقه وهو أمير المؤمنين أبو بكر رضي الله تعالى عنه. انظر إليه وقد أحنى رأسه رضوان الله عليه لينفخ في نار مشتعلة لينضج طعاما سريعا لأطفال يتضورون من شدة الجوع. يا إلهي، أمير المؤمنين بنفسه ينفخ نارا وضع عليها قدر إناء لينضج طعاما سريعا لأطفال يتضورون يبكون بصوت مرتفع من شدة الجوع، من شدة الألم. فلتسمع الدنيا، فلتسمع البشرية. عمر فاروق الأمة ينفخ في نار لينضج طعاما لأطفال، لأسرة وحيدة، لأطفال يتضورون من شدة الجوع، وينزل الطعام ويقول عمر لأم الأولاد والأطفال: سطح الطعام وأنا أطعمهم، يعني برد الطعام وأنا أطعم الأطفال. وتقدم عمر ولم يفارق الأطفال حتى أطعمهم بيده، وضع الطعام في أفواههم بيده، وهو من هو أمير المؤمنين. فنظرت المرأة تبكي إلى هذا العملاق الكبير المتواضع القوي في عدل ورحمة، وقالت إليه: يا هذا تطعم أولادي في ظلام الليل الدامس وعمر بن الخطاب هنالك في بيته؟ والله يا هذا إنك لأحق بالخلافة من عمر بن الخطاب، وهو عمر، ومن يصنع ذلك إلا عمر. فمن يباري أبا حفص وسيرته، أو من يحاول للفاروق تشبيهه؟ يوم اشتهت زوجه الحلوى فقال لها: من أين لي ثمن الحلوى فأشريها؟ ما زاد عن قوتنا فالمسلمون به أولى، فقومي لبيت المال رديها. كذاك أخلاقه كانت، وما عهدت بعد النبوة أخلاق تحاكيها. بشرية الآن تحتاج إلى عمر ليشبع الجوع. ولما لا، إنه لشخصية بأعماله تشبه القلب وتدهش العقل. وماذا فعل عمر؟ أسس عدة نظم، لا أقول نظام. إنه أول من اتخذ بيتا للمال، إنه أول من كتب التاريخ التقويم الهجري، إنه أول من سن قيام رمضان، إنه أول من عسى بالليل، إنه أول من عاقب على الهجاء، إنه أول من ضرب في الخمر 80 جلدة، أول من اتخذ زكاة الخيل، أول من فرض أموالا للشعب، أول من مسح الأراضي وحدد مساحة كل منها، لذلك سمي الزراع زراع عمر. يعني انظر، حدد الأراضي من أجل البيع والشراء ومعرفة كم لك من المساحة وكم لي من الأرض. إنه أول من جمع الناس في صلاة الجنائز، إنه أول من فتح الفتوح ومسح السواد، إنه أول من حمل الطعام من مصر إلى المدينة، إنه أول من احتبس صدقة في الإسلام، إنه أول من أعال الفرائض، أول من اتخذ دارا للضيوف، وأول من أقام استراحات بين البلاد، مظاهر حضارية. إنه أول من قال: أطال الله بقاءك، إنه أول من اتخذ الصوت يضرب به، إنه أول من استقضى القضاة في مصر، إنه أول من مصر الأمصار أي بنى المدن، إنه أول من سمي أمير المؤمنين، إنه أول من اتخذ دارا للدقيق يعين به المنقطع، إنه أول من قام بتوسعة المسجد النبوي، إنه أول من ضرب النقود في الإسلام اللي هي بيسموها اليوم مصلحة صك العملة. فمن يباري أبا حفص وسيرته، أو من يحاول للفاروق تشبيها؟ إنه أول من استعمل البريد، إنه أول من أقام واليا للحسبة، إنه أول من شق الترع والجسور، إنه أول من وضع المرابطة من الجند في الثغور وسمى الأجناد، إنه أول من أمر بالعناية بالمناظير، إنه أول من نهى عن بيع أمهات الأولاد، إنه أول من عين شخصا لاقتصاص أخبار العمال والشكايات. يا الله، هل بقي شيء يمكن أن أقوله عن عمر؟ ماذا تقول؟ أقول: هل بقي شيء يمكن أن أقوله عن عمر؟ أستغفر الله، بل هل قلت شيئا عن عمر؟ لكن هذه كلمات قليلة، أسأل الله أن يملأ قلوبنا بها حبا لأصحاب نبينا، وإجلالا لهم، وذبا عنهم، وزودا عنهم، واقتفاء بهم، واهتداء بهم، وأن يجمعنا بهم في جنات النعيم مع معلمهم ونبيهم ونبينا صلى الله عليه وسلم. أعز الله فيك الدين بالذل اكتوى الصنم،
ومن فرح بك الإسلام كبر واحتفى الحرم. مقامك أيها الفاروق في العلياء محترم. وفي عيني رسول الله أنت الفهم والحكم، شرفت بحفصة نسبا بروح ذلك الرحم.